السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم توقعات جديدة الحلقة جديدة من المسلسل بهار. زي ما شفنا نهاية الحلقة السابقة، بهار قدمت استقالتها بسبب طبعا الكوارث اللي عملتها داخل المستشفى، ولكن حزنا من جوزها ان هو ما وقفش جنب منها وساعدها. ولكن اول حاجة هتعملها في بداية الحلقة القادمة انها ترجع تاني تهتم بالبيت والاولاد. ولكن في حاجتين مهمين هيحصلوا. الحلقة الاولى او الحاجة الاولى ديت ان هي اثناء ما هي بتكوي الهدوم او بتغسل الهدوم، لانها ترجع تاني تنظف وتعمل كل اشغال البيت، هتبص هتلاقي جوه جيب الجاكيت بتاع تيمور اسوره رنجين اللي قطعتها ورمتها، وهو اخدها حطها في جيبه وبعد كده نسيها. فهي لما تطلعها هتفتكر ان هي دي اسورتها، فهتقول لي ايه اللي ده جاب اسورتي في جيب تيمور؟ ولكن هتبتدي تشك، فهتروح على غرفتها وتدور على الاسوره مطرح ما هي بتحطها هتلاقيها، ولكن نسخه تانية من الاسوره. يبقى فعلا الاسوره دي اللي كانت لابساها رنجين في اليوم اللي حصل لها في الصعقه الكهربائيه وهي بتنقذ رجل الاعمال جيهان. وبعد كده لما حاولت تقابلها وما لقتش الاسوره، افتكرت ان هي جالها تهيؤات، ولكن دي هتثبت فعلا ان الاسوره دي هي نفس الاسوره بتاعتها واللي قدمها تيمور لرنجين حبا فيها، وان هو كل ده عمله علشان يخرجها من المستشفى ويخلالهم الجو. ولكن هتغير امورها معاه وهيبقى في توتر في العلاقه. ده اللي هيحصل. هي موجودة في البيت وبتاخد بالها من الأولاد وكل شيء، ولكن هيحاول طبعا تيمور يفهم ايه اللي بيحصل لبهار، واسلوبها وطريقة كلامها اتغيرت معايا. كل ده بسبب ان هي تركت المستشفى، ولكن هو مش في دماغه ان هي اكتشفت ان هو بيخونها، وان نفس الاسوره هي. هل هتواجهه بالحقيقة؟ هل هتبتدي تبحث وهي قاعدة في البيت بقى دلوقتي وما بتشتغلش عن ايه العلاقة اللي ما بين طبعا تيمور ورنجين؟ هل ممكن تبوح بكل اللي جواها لإفران، ويحاول إفران في الوقت ده ان هو معاهم في المستشفى يلاحظ اي تقارب ما بينهم هما الاتنين، او يحط جاسوس يراقبهم؟ احتمال. الحاجة التانية طبعا في حد هيساعد بهار في ان هي تشتغل، ولكن مش في نفس المستشفى. يا اما إفران انه ممكن يتواصل مع المستشفى اللي كان شغال فيها قبل ما يتنقل ويقول لهم ان في واحده عايزه تشتغل مساعده وانا اشهد لها، ونعمل لها اختبارات. ولكن طبعا المستشفى استغنوا عنها بسبب كثره طبعا المساعدين، يعني هيلفق اي حاجه، وبالفعل هو اللي هيساعدها في انها تشتغل في مستشفى تانية. او الشخص التاني اللي برضو برجح ان هو برضو يساعدها هو رجل الاعمال جيهان، اللي ساعدته وكتبت له عمر جديد، وان هي يعني انقذته من الموت. فهو بيحاول يرد لها الجميل، ويرد الجميل لامها اللي جابت له الملابس وهو في المستشفى، وان هو يتواصل مع احدى المستشفيات اللي يعرفهم، لان ده رجل اعمال ويعرف مستشفيات كتير ودكاتره كتير. فهيتواصل مع حد منهم وهيتصل بيها ويقول لها روح على المستشفى فلانه او المستشفى باسم كذا وعنوانها كذا، وهتروح وهيكون في كارت توصيه كبير جدا لبهار من جهه رجل الاعمال السيد جيهان. وطبعا احتمال ان هو يظهر ما يتمش انهاء دوره، لانه ممكن يتواصل معاهم ويجي ويزورها البيت ردا للجميل. يعني هل هو ممكن يتقارب من امها؟ انا عندي شك في النقطة ديت، لان هو ممكن يكون اعجب بيها وهيحاول يفهم منها كل التفاصيل علشان يساعدها، وهو ربما ان هو اللي يحاول يجيب تفاصيل علاقة تيمور برنجين ويفهمها بيها. اشوفك على خير.